السلام عليكم، راكم مع Golden Guys مجيد ونافع، واليوم جينا نعلمكم كيفاش تقطعوا الكبش تاعكم بالطريقة الصحيحه. اليوم راح نعلمكم كيفاش تقطعوا الكبش تاعكم بطريقة احترافيه. على بالي كاع تمرمدوا الكبش تاعكم تاع العيد، وكل عام تقولوا هذه المرة نخرجوه مليح. هذه المرة جبنا لكم فيديو احترافية من عند خونا مصطفى اللي عنده 27 سنة خبره في هذا المجال، يعني مستحيل الطريقة تاعو ما تنجحش معاك. خونا مصطفى عنده محلين في الجزائر العاصمة تحت اسم La Viandicherie، واحد في بلوزداد وواحد في بير خادم. تبعوا معنا الفيديو خطوة بخطوه. قبل ما نبداو تقطع خويا مجيد، الكبش تاعنا لازم ينشف bien. كاين plusieurs façons باش نخليوه ينشف. هي la plus simple تخليه في chambre مغلوقه، يكون climatisation هابطة 16 ولا 18 degrés pendant la journée، ومن بعد في الليل قطعوا على زوج ودخلوا الفريجيدار. نحي les étagères تاعك وديروا في الفريجيدار. ما يلزمناش بزاف matériel مجيد خويا، يلزمنا موس، مزبره، وعندنا المنشار. هادو اللي لازم يكونوا باش تقطع الكبش. والموس لازم يكون هكذايا. الموس لازم يكون ويقولوا له trancheur، ماشي طويل بزاف وماشي صغير تاع السليخه، moyen. Alors كيما المزبره نقدروا نوتيليزيوها في العظم كي يكون plat، كيما les côtelettes، كيما الرقبه، وكيما les noisettes، les côtelettes dans le filet. عندنا العظم تاني rond، نقولوا له عظم rond، كيما تاع الكتف وتاع gigot، نوتيليزيو المنشار باش العظم ما يتفتتش. لو كان تضربوا بالمزبره يتفتت العظم، ومن بعد في الماكلة ما درناش. موس تيتيليزيه في كلش، هي دائما تطراسي la partie اللي راح تقطعها، سواء بالمنشار ولا بالمزبره ولا بشاطوره، تطراسي اللحم بالموس. راسي به. Exactement، تجوز الموس قبل ومن بعد سواء مزبره سواء المنشار. الحاجة الاولى اللي نديروها هي نقطعوا الكبش على زوج. غادي نديروها ال premier jour يا اخي، قلنا باش نقدروا ندخلوها في frigidaire facilement. تجي لهنا تشوف les côtelettes وين يخلصوا، تدخل لداخل تشوف العظمة الاخرى تاعك، هاي ليك. Voilà، الحاجة الاولى تسمى دير الموس تاعك لهنا في العظمة الاخرى تاع les côtes، تحكم الموس تاعك تبيكي هنايا، voilà، وتكمل هكذا. هالجهه ما فيها ni عظم ni والو. Très bien. ومن بعد تهبط حتى العظم وتحبس، وتزيد côté اللي من هيك كيف كيف، العظمة الاخرى دخل الموس تاعك، voilà، وتكمل حتى العظم هكذا. ومن بعد تقدر تيوتيليزي soit المنشار soit المزبره. هنايا نوتيليزيو المنشار، المزبره. المزبره في la partie الاخرى، voilà، هكذا. تسمى رانا قسمناه على زوج. Voilà، ال partie هذه فيها les côtelettes، فيها الكتف وفيها الرقبه، و la partie الاخرى فيها les noisettes، les côtelettes dans le filet، وفيها les deux gigots. Alors نبداو بالكتف، نسحقوا الموس برك. الكتف هو سهل في الغلب. حط الموس تاعك لهنايا ودور هكذا، هي مليح تطراسي هكذا باش تعرف وين تحبس، وتدور حتى لهنا، ومن بعد تدخل هنايا غير بالموس toujours. Voilà، طلع هاد la partie لهنا وسيي ما تقيش les côtelettes، سيي ما تنقش من اللحم تاع les côtelettes. Voilà، هادي vraiment سهله. سهله. Voilà، غير بالموس برك. Voilà، هكذا رانا نحينا الكتف تاعنا. نزيدو الجهة اللي من هيك. Côté اللي من. La même chose، اطراسي هكذا، voilà، وبالموس برك هكذا، voilà. Voilà، voilà، بعد تهبط بالموس لهنا. هذا deuxième épaule، هكذا كتوفه تهنينا منهم. واش نقدروا نديروا بالكتف تاعنا هذا؟ Alors l'épaule عندها plusieurs façons تاع الطياب تاعو، soit كيما راهو في ال four ما دير له والو، soit désossé، bon، توم، ملح، فلفل الكحل، هادو دائما لازم la base. Exactement، soit désossé وتاسيزونيه. ديرو farci. تحب ديرو farci ب la viande hachée ولا juste assaisonné، تروليه، تربطو بالخيط، ديرو في الكوشة. تقدر تاني كيصلح في tout ce qui طعام، تريده، شخشوخه، هاد العفايس، يتقطع هكذا avec os. Exactement، des morceaux، soit بالمنشار bien sûr، هاد les deux os بالمنشار، les deux os بالمنشار، وهدايا بالمزبره. هي تقدر par exemple هذه تبع المفصل عندك غير بالموس، تقدر تنحي هاد la partie، ما تسحق والو. غير بالموس، تبع غير الموس. تجيبها في المفصل سوا سوا. تقطعها facile. Exactement. هايلة. بعد هذه بشاقوره هي فرات، هنا تطراسي هكذايا وتقطع بالمنشار تاعك. وهذه تروح la partie بشاقوره. هاد la partie بشاقوره exactement، voilà. طافا انا نحب الكتف يا. Y a pas mieux. ال meilleure partie في الكبش، والبنه كاع راهي هنا في الكبش. Oui، راني معاك. كاينه ولا ما كاش؟ راني معاك 100%، كرة أرضية. كرة أرضية. ومعلومة، الرسول عليه الصلاة والسلام مش كان يحب؟ السلام. كان يحب الكتف. الأيمن. اي والله كان يحب الكتف. La deuxième des choses اللي نحيوها هي الرقبه. تجي toujours العظمة الاولى تاع les côtelettes تصيبها هنا، مس بيدك، جوز الموس تاعك هكذا حتى العظم. هي كاين مفصل toujours. Mais بالمزبره باش تجيك سهلة و plus rapide، soit مزبره ولا منشار، ça marche بين زوج. Voilà، زوج ضربات خفاف وهي فرات. هكذا كونوا نحينا الرقبه. Voilà، بعد تنيطوايها، تنحي les surplus هذوما. Voilà، هاي ليك الرقبة تاعنا. Alors الرقبة soit des tranches كيما راهي في الطعام، في الشخشوخه، toujours هاد العفايس تريده. Alors la partie الاخرى عندنا les noisettes، les côtelettes dans le filet، وعندنا les deux gigots. عندك عظمه لهنايا تمس بيدك برك تصيبها. Voilà، juste مور العظمة هذه، exactement، juste مور العظمة جوز الموس تاعك. Voilà، يهبط حتى لتحت ودير la même chose la partie اللي من هيك. Voilà. بعد عندنا هنا شغل المفصل تاعنا. Exactement، toujours. يروح بالمزبره. Exactement، الزبره ضربه زوج وهي فرات. هايلة. Voilà، هادو les noisettes من بعد نفصلوهم على زوج. ملاح les côtelettes كيما les côtelettes طوال هادوك، sinon ملاح في الجواز ثاني كيجيو excellents. Alors les gigots تاعنا هما تاع العيد تصيبهم مفتوحين، ماشي هكذايا، يجيو هكذا. واش دير؟ تفتحهم bien. مع الاول تنيطواي la partie هادية هي les rognons blancs، تكون نحيتهم la veille، ما تخليهمش يباتوا في الكبش. طراسي هكذا بالموس، تصيب هنا عظمه خفيفه. Voilà، منا هكذا حاجة خفيفة باش نسيباريو هاد les deux parties. غير يتسيبارو les deux parties، نشدو الزعكه تاعنا وهاد العظمة يتبان خفيفه، نفصلو le reste. Voilà، هكذا نكونو سيبارينا les deux gigots. Voilà. ودوكا راح نعطوكم astuce اللي تقدروا تقطعوا بها les côtelettes تاعكم باحترافيه وباسهل طريقه. L'astuce تاعنا وراهي مصطفى؟ L'astuce تاعنا راهي في هاد الحديدة ولا بروشات تاع الحديد. تحكمها، يكونوا les côtelettes ناشفين bien sûr. هاي وين تدخلها في المسلان كيما يقولوا له، تحكم المزبره تاعك وتتبع هاد la partie زعما هنايا، هذا يكون ال repère تاعك. هذا هو ال repère تاعك. Exactement، باش ما تفسدش. راهي هنايا. Exactement، باش ما تفسدش les côtelettes. Voilà، اضرب هنايا juste قدام الحديدة هذيك. Même كي تقيس الحديدة c'est pas grave، خاطر المزبره راح تهبط قباله. Voilà. Voilà، انا نقدر نحيها. بعد la prochaine étape تحكم le carré تاعك تاع ال côtelettes، soit تنحي له هاد la partie اللي هي الدوش، تليق الشربه، تليق الجواز ثاني تجي مليحة، soit تخليها وتقطع des côtelettes كل وحده وحده. Le carré فيه 13 côtes، 13 كوتليته. تشوف وين ما كانش العظم في ال vide وتقطع بالمزبره تاعك. ال vide هذاك تقطع بالمزبره. Voilà، حتى تقطعو complet. Voilà، بعد دورو وبالموس كملت تراسي la côtelette تاعك. Voilà، حتى la fin. Voilà، هكذا طراسينا كاع les côtelettes. ما la partie الواعره كاع رانا درناها، نكملو عليهم بالمزبره في la partie اللي طراسيناها. Voilà، نزيدو نكسرو هاد الجهة ونديرو لهم هكذا. Voilà، هكذا نكونوا قطعنا les côtelettes تاعنا bien comme il faut، مسقمين مستفين. شابين الله يبارك. Exactement، très bien. هادوما c'est des côtelettes dans le filet، le même principe كيما les côtelettes dans le manche، برك ما فيهمش العظمة هذيك. Bon، نبداو بالمزبره، نشقوهم على زوج كيما les côtelettes سوا سوا. Voilà. Voilà، هادوما c'est des noisettes، les côtelettes dans le filet. Voilà. Alors تقطع كيفاش؟ على حساب l'épaisseur كيما تحب انت، soit يكونوا رقاق وديرهم قليان، ولا تخشنهم شوية ديرهم الجواز. تما l'épaisseur كيما تحب، ما فيهمش العظم بزاف ما يديرونجيوش، تقدر ديرهم moyen يصلحوا لكلش. فيها عظم خفيف لهنا تقدر غير بالموس تنحيه. Voilà، سما تفورسي كيما يجيك لهنا، تعبص شوية وتكمل تقطع. Voilà، هادو هما les noisettes. Les côtelettes dans le filet ساهلين vraiment للتقطاع، ماشي صعاب كاع. Voilà، هكذا نكونوا قطعنا les noisettes تاعنا بهاد la façon. La seule partie اللي نقدروا نديروا بها les brochettes bien sûr هي ال gigot، parce que فيه الهبره خشينه اللي نقدروا نقطعوا فيه les morceaux شابين نديروا بهم les brochettes. وما نساوش bien sûr نصدقوا une partie من الكبش تاعنا تروح لخاوتنا الفقراء، نربحوا فيها اجر كبير ان شاء الله. يعطيكم الصحة. والمهيبه كيفاش؟ Mais با خلونا منها خاوتي، خلونا منها.